هذا الفيديو جاي يسوي. هاي جاي؟ هاي الفلوس، هاي الفلوس، هاي فلوس شده من البنك المركزي، استلمناها من مصرف الحريه على اساس مختومه من الختم البنك المركزي. شوفوا اللي تلاعب باموال الناس، شلون السرقة تتم. السرقة تتم كالاتي: هذه شده تجي تحسبها بالعداد، تاخذ على الارقام، يحسب لك، يعد لك القد يعد عد 100، عد 100. العد ال100 صحيح، لكنه شو مدخل بداخل الشدة؟ مدخل داخل الشدة خمسات اثنين، معناها بايق 10,000 دينار، معناها بايق 10,000 دينار. فهذا البوك دا يتم بخزائن البنك المركزي اللي دا يودي الأموال إلى المصارف، والمصارف توزعها بدورها للمواطن، وما يوقع بها بس المواطن. هذا.